عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. في الفيديو هذا سنقوم بتحليل القرار المثير للجدل الذي اتخذه مدرب مانشستر يونايتد إريك تين هاغ بشأن عدم مشاركة اللاعب التونسي حنابال المجبري في مباراة فريقه ضد نادي كريستال بالاس وذلك ضمن الدوري الإنجليزي الممتاز. فهل كان هذا القرار مناسبا وفي صالح لاعبنا الدولي؟ وما هي الخطط المستقبلية لحنابال المجبري ضمن فريق مانشستر يونايتد؟ كذلك باش نحكيو على تألق اللاعب إلياس سعد ضمن البطولة الألمانية والذي قابله حب وإعجاب كبيرين من جانب الجماهير الألمانية. لكن قبل كل شيء احتراما منك لمجهودنا اعمل جيم للفيديو واشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات باش تكون أول من يوصلك جديدنا. كيف ما نعرفوا الناس الكل، لم يقم المدرب تين هاغ بإقحام لاعبنا الدولي التونسي حنابال المجبري في المباراة التي جمعت مانشستر يونايتد ضد نادي كريستال بالاس والتي انهزم فيها فريقه بنتيجة 1-0، وذلك رغم تقديم حنابال المجبري لمستويات ممتازة مع الفريق في الآونة الأخيرة، وكان وراء تحسن نتائج النادي ومردود المجموعة. هذا القرار أثار جدل كل المتابعين للشأن الرياضي لفريق مانشستر يونايتد وخاصة الجماهير التونسية، حيث تساءل الكثيرون حول السبب الحقيقي وراء هذا القرار الغريب. مدرب تين هاغ كان قد أجاب عن هذه التساؤلات حيث أشار في تصريحات إثر نهاية المباراة قائلا: حين تكون لا تلعب بتاتا ثم تخوض 3 مباريات متتالية فإن ذلك ليس بالأمر السهل، خاصة عندما تكون إحدى مميزاتك هي الطاقة، وهو ما جلبه لنا حنابال كثيرا في المباراتين الأخيرتين هجوميا ودفاعيا. لقد كنت سعيدا جدا بما قدمه، واليوم كان يجب أن ينال قسطا من الراحة. ويوحي تصريح مدرب مانشستر يونايتد بأن حنابال المجبري سيعود قريبا لتشكيلة الفريق، ومن المنتظر أن يعول عليه بشكل أساسي ويكون حنابال المجبري سلاح المدرب تين هاغ في المباراة القادمة ضد نادي غالاتا سراي التركي، وذلك ضمن دوري أبطال أوروبا يوم الثلاثاء المقبل على الساعة 8 مساء بتوقيت تونس. ويذكر أن اليونايتد وبغياب المجبري قد خسر مباراته الأولى ضد البايرن بنتيجة 4-3. أثار اللاعب التونسي صاحب الجنسية الألمانية إلياس سعد اهتمام الجماهير والمتابعين وخاصة منهم الجماهير الألمانية، وذلك بعد تألقه مع نادي سان باولي الألماني وتسجيله ل3 أهداف منذ التحاقه بالفريق في 8 مباريات وتقديمه لتمريرة حاسمة في مباراته الأخيرة في 9 مشاركة له ضد نادي هيرتا برلين، مساهما بذلك بفوز فريقه بنتيجة 2-1 والمحافظة على صدارة الترتيب بدوري الدرجة الثانية الألمانية، حيث لعب لمدة 85 دقيقة وقدم مردود جيد وتحصل على تقييم 7.8 من 10، وكان قد خلق 4 فرص سانحة للتسجيل. وبهذا الأداء الخارق الذي يقدمه إلياس سعد في كل مباراة جعل الجماهير الألمانية تتساءل عن السبب وراء وجود هذا اللاعب صاحب الفنيات العالية بدوري الدرجة الثانية الألمانية. ويذكر أن إلياس سعد كان حاضرا بآخر تربص المنتخب التونسي ولكنه لم يشارك في المباراتين ضد كل من بوتسوانا ومصر، وذلك لأسباب إدارية بشأن أوراق اعتماده المتعلقة بتبديل جنسيته الرياضية والتي لم تكن جاهزة حينها. لأن نوصل لنهاية الفيديو، مشكورين على المتابعة، ما تنساش باش تعمل جيم للفيديو وتشترك في القناة باش تكون أول من يوصلك جديدنا.